وسلم كرئيس حكومه، ولو ما كانش عندي اي ارتباط او دخل بالشركه، شفت اللي معنويا يلزمني نقطع، ف ما عادش عندي، استقلت، ما عادش عندي حتى، عملنا une rupture conventionnelle، ما عاد عندي حتى ارتباط باي شركه، وباش نرجع نشوف. مستقبل في تونس ولا باش ترجع للخارج؟ لا، مانيش باش نقعد في تونس، باش نرجع للخارج. يعني رئيس حكومة يبحث عن عمل؟ لا، مازلت ما بديتش نبحث على، مازلت. ولا انا نعرف اللي عندك عروض، فما برشا عروض جات. والله حتى التو لا درست حتى عرض ولا استمعت الى اي عرض فيه، بطبيعة الحال، لاني عندي تجارب، انا عندي تجارب يعني في ال management، في الاستراتيجي، في التسيير، conduite de changement، في الماليه، في الصناعه. عندي كثير من التجارب اللي في السوق العالمية بطبيعة الحال عندها قيمه. انا ما درست حتى عرض التو، نستنى بفارغ الصبر وقتاش نكمل مهمتي باش نشوف حياتي الخاصه، وكذلك باش نتلهى بعائلتي اللي في السنتين هذه الاخرى يعني ممكن خذيت لهم شوية من حقهم.